بسم الله الرحمن الرحيم أيها النبي تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. تبتغي وهو العليم الحكيم. وهو العليم الحكيم. والله هو العليم الحكيم. وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما قال نبأني العليم الخبير. قال نبأني العليم الخبير. إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما
وإن تظاهر عليه فإن الله وإن تظاهر عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك عسى إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات طيبات مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات
مسلمات مؤمنات مسلمات